heartless. How could you be so heartless? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله يا أخواني. طيب نبدأ أول فيديو على قناتي بإذن الله. طيب جاء صاحبنا ومع عدته بإذن الله، الشكل وصل للمخرج حقه، جالس يدور الآن. يا سلام، ما أدري هذا جلد تعبان ولا ما ندري. المهم ننتظر نشوف. اوف اوف اوف. طيب طبعا ما حيخرجون. ايوه وصلت العدة. يا جوز الهند، جوز الهند والبيض، هذا اللي انا شايفه. بالبيض، يا سلام بالبيض. واحدة انكسرت، يعني مو مشكلة. طيب هو حيكسر البيض جوا ولا؟ لا شكله حيكسر ده، يعني حيفك الجوز الهند الآن. أكسر يا معلم أكسر. مفروض نشربها يعني بصراحة، بدل ما يكسر ويرمي فيها. مشي حالكم. تمام، شكله حيكسرها كلها، شكله كلها حيكسرها. تمام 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 تمام. يعني اللي بعده. إيه. أوكي، هذا ما انكسرت بس الآن شكلها ما فيها. طيب حلو، يلا هذه مليانة ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله. طيب خلصنا الحين من جوز الهند، هنخش. هيسوي شكله حيسوي خلطة. ايوه كمان حيقشر جوز الهند. يا سلام، ومصفى وحركات. خلاص عصر كل جوز الهند. يلا كمل بيض، تكسير البيض. يلا بس معقولة يعني حيطلع السمك ده حيطلع من البيض وجوز الهند؟ نشوف. هانت باقي 1 2 3 4.
خلص. خلص الآن شكل اللوح إيه، جالس أخلطهم في بعض. هي بدأ. أيوه. لا. شكله حيخلص هذا كله لسه هذا ما طلعت. أها. أيوه. صب. ها ها. ها بدأ. في شيء. الماء جالس تطلع. أكفشك ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هي أكفش ما شاء الله ما شاء الله. أطلع وين أطلع يلا. هذه طاحت جوا يلا. عيش حياتك. لا اطلعي. ما شاء الله. بس يا أخي المستغرب إنه في الطين. كيف كذا؟ هذا نوع يعني من أنواع الأسماك يعني مثلا. ما شاء الله. سبحان الله. خلاص خلصت. ها. في شيء. تعال.